باش ما نطولش عليكم. هذا الفيديو مقسم لثلاث مراحل. المرحله الاولى غادي نتعرفوا على طريقه الكتابه، كيفاش خصني ندير باش نكتب، يعني ان تكست دابور هي ان تكست ناراتيف كيفاش ندير نكتبو. المرحله الثانيه بعض النصائح اللي غادي نعطيكم، بعض النصائح باش تفادوا الاخطاء وتفادوا بعض العثرات في البرودكسيون كريت ديالكم. المرحله الثالثه والاخيره غنعطيكم واحد ليكزامبل دان سوجي اللي انا درته من عندي، هذاك تفكيري الشخصي، يعني ما لقيت ما كاينش يعني شي حاجه ما كايناش قبلا عندها علاقه بالكونفينمون، الحجر الصحي، عندها علاقه بالجائحه ديال كورونا. دوكا نظن بغيت نخدم معكم هذا لو سوجي، ربما شكون يعرف، ربما تقدر تلقاو في الامتحان الموحد. دونك علاش فكرت حتى الله نخدم معكم باش يكون عندكم على الاقل واحد الفكره كيفاش تكتبوا وبيان كومون فوزالي راكونتي الى تعطيكم سوجي بحال هذا. دونك باش ما نطولش عليكم نبداو على بركه الله. الوغ اول حاجه غادي نديرها باش عندنا بليزيور زيتاب. اول حاجه غادي نديرها قبل ما نبدا نكتب. دونك بروميير ايتاب سي كومبروندر لو سوجي، خصني نفهم الموضوع اللي تعطى ليا. كومبروندر لو سوجي avant de se lancer dans la rédaction il est nécessaire de bien comprendre le sujet. يعني قبل ما نبدا الكتابه، لا ريداكسيون هي الكتابه، ضروري خصني نفهم لو سوجي اللي معطي ليا. n'hésitez pas à relire plusieurs fois la consigne. هذيك لا فراز راه كتبتها اون غرا، relire plusieurs fois la consigne. ضروري خصكم تقراو هذيك التعليمه ولا هذاك السؤال ولا هذاك الموضوع شحال ديال المرات afin de ne pas vous égarer et faire du hors sujet، باش ما تخرجش على الموضوع. vous pouvez souligner les mots importants ou les mots importants, les recopier, les entourer, reformuler la consigne. يعني غادي تهز واحد الكريون، يعني في قلم الرصاص في يدك، اش غدير؟ غادي تسطر على الكلمات المهمه او الكلمات المفتاحيه، او الا ما بغيتيش تسطر غتعاود تكتب هذو الكلمات المفتاحيه في لو برويون، يعني في الوسخ، ولا تدور عليهم. المهم الكلمات المفتاحيه اللي كاينين في هذاك الموضوع اللي معطي لكم خصكم ضروري تجبدوهم باي طريقه. دونك سطروا عليهم، دوروا عليهم، عاودوا كتبوهم. faites tout ce qui vous aide à mieux comprendre ce qu'on attend de vous. يعني خصك دير اقصى جهد ديالك باش تفهم اشنو اللي مطلوب منك. يعني اول مرحله خصك تفهم مزيان الموضوع اللي معطي لك قبل ما تكتب فيه. دوزيام ايتاب، دونك دوزيام ايتاب collecter les informations، يعني غتجمع المعلومات اللي عندهم علاقه بهذاك الموضوع. كيفاش؟ دونك هنا غنوريكم كيفاش. pour vous aider à ne rien oublier, notez clairement au brouillon les 7 questions sous forme de liste et répondez-y. دونك هنايا كاين بزاف ديال كاين باغ اكزومبل الا تعطى لكم واحد لو ريسي، يعني خصك تكتب قصه، يعني مثلا قصه بوليسيه ولا شي قصه من الواقع المعاش، اي حاجه، اي قصه فيها مثلا واحد البطل وفيها شخصيات وفيها زمان ومكان. دونك غادي خصك تكتب هاد الاسئله باش تجاوب عليهم. كوا يعني ماذا، يعني اشنو خصني انا ندير، كي شكون اللي مشارك في هاد القصه، كون متى، او اين، بوركوا لماذا، كومون كيف. دونك هاد الاسئله غتكتبهم في البرويون، غتجاوب عليهم هكا. غادي تجمع المعلومات اللي عندها علاقه بلو سوجي. مثلا كنقولوا كوا ماذا، par exemple raconter un souvenir d'enfance مثلا، يعني كتعاود مثلا ذكريات الطفوليه. مثلا كي مثلا انت غتكتب moi quand ça veut dire l'enfance donc في الطفوله ديالي، ou تقدر تهضر على لا ميزون، على ليكول، على لا رue. pourquoi علاش مثلا، يعني اشنو وقع دابا باش انت تهضر على الطفوله ديالك. كومون كيفاش غتهضر على ديك الطفوله ديالك. هذا غير مثلا الا تعطاكم موضوع على انك تهضر على الطفوله ديالك مثلا. notez tout ce qui vous passe par la tête au brouillon. هذه مهمه. notez tout ce qui vous passe par la tête au brouillon، يعني اي فكره، اي جمله، اي كلمه جاتك في دماغك كتبها في الوسخ. toutes les idées que vous avez sans faire des phrases. اي فكره عندك كتبها بلا ما دير لا فراز. دونك هذه كنعتبرها حيله من الحيل. ملي انت كتكون كتفكر في الموضوع كيجيوك الافكار، كيجوك كلمات، اي كلمه تحطيك على راسك عندها علاقه بلو سوجي كتب هذيك الكلمه، حيت هذيك الكلمه ربما هي اللي غادي تعاونك انك ديري اون فراز او بيان دو فراز.
Un mot ou une expression vous rappellera ce que vous souhaitez développer. Mais attention à tout noter de façon claire afin de pouvoir classer, trier et numéroter vos idées pour ne rien oublier par la suite. المهم بالمجمل غنشرح لكم. غادي تكتب اي كلمه جاتك على بالك، اي فراز جاتك على بالك اللي عندها علاقه بالموضوع، وتحاول ديرهم متسلسلين، ديرهم واضحين، باش ملي تكون كتبغي تكتب الموضوع النهائي تكون هذه كلمات هما كلمات مفتاحيه اللي غيعاونوك باش تكتب دي فراز. troisième étape كلاسي لي زيدي، يعني غتنظم الافكار ديالك. ريديجي او بغيون، غتنظم الافكار ملي غتكتب في الوسخ. يعني كنركز على الكتابه في ورقه الوسخ، لان لا بلوبار دي زيليف تيجيو كيكتبوا ديريكتومون في ورقه التحرير. هذا خطا فادح، لان اول حاجه بعدا لو بلونكو ولا لو كوريكتور حاولوا ما تستعملوش. هذاك لو كوريكتور حاول ما كاين ديك بعدا المصححين اللي ما تيحملش هو الكوريكتور، غيشوفوا الورقه فيها بزاف ديال الكوريكتور ما غادي يضرب، ما غادي هو يبرز راسو كاع يقرا الورقه غيعطي زيرو، هو ما عندوش غرض. على حسب كل واحد والضمير المهني ديالو. كاين اللي كيديرونجا مع الكوريكتور ما كتبانش هي ليكريتور، دونك تفاداو هذاك الكوريكتور ولا داك المبيض ولا البلونكو اللي كتقولوا ليه، تفاداو هذاك البلونكو. غتستعملوا ورقه الوسخ. ورقه الوسخ ضرب فيها كيف ما بغيتي، وسخ فيها كيف ما بغيتي، وخلي ورقه التحرير تكون نقيه. دونك une rédaction suit généralement un plan en 3 parties: introduction, développement et conclusion. يعني اي موضوع انشائي ضروري خص تحترم تصميم الموضوع اللي هو المقدمه، عرض وخاتمه. المقدمه اللي هي l'introduction comporte 2 à 3 lignes. Pardon, avec les lignes mdobla, donc juste c'est une faute de la saisie. Donc 2 à 3 lignes en un seul paragraphe. Il sert à présenter la situation initiale et le héros. هنا عطيتكم l'introduction او المقدمه كيكون فيها جوج حتى 3 ديال السطور. علاش حددت جوج حتى 3 سطور؟ حيت في الامتحان في الاطار المرجعي عطاوكم قالوا بلي غادي يكون الموضوع غتكتبوه بين 10 حتى 12 سطر. دونك حاول نقسم ماكسيموم 12 سطر على المقدمه، عرض وخاتمه، وعطيت من جوج حتى 3 ديال السطور في المقدمه. هو الا عطاوكم قالوا لكم كتبوا اون كالكلي، يعني ما حددوش لكم شحال من سطر، تقدر دير 4 ولا 5 سطور. ولكن الا حددوا حاول دير واحد البلان، دير حتى 3 سطور في الانتروداكسيون. خص يكون واحد الباراغراف. دونك يكون المقدمه كتكون فقره، هي فقره قائمه بذاتها. Donc il sert à présenter la situation initiale. هنا الا كنتو غتعاودوا واحد غيسي قصه، غتعاودوا قصه، ضروري تكون لا سيتوياسيون انيسيال او الوضعيه البدئيه. servez-vous des questions quoi, qui ou quand pour rédiger cette partie. ضروري خصكم تجاوبوا على هاد الاسئله في هذيك الانتروداكسيون. كوا ماذا، كي من، او اين، كون متى. الا جاوبتوا على هاد 4 الاسئله في المقدمه دونك هذيك هي المقدمه، يعني واحد الباراغراف فيه هاد 4 الاسئله اجابه ديالهم، هذيك هي المقدمه. Donc pour rédiger cette partie c'est bon. Donc on passe maintenant au développement. Développement هو العرض 5 à 6 lignes. اعطيت لو ديفلوبمون او العرض من 5 حتى 6 سطور. Gardez un ordre chronologique, insère une description ou bien un dialogue. هنا في العرض حاولوا ضروري ديروا واحد التنظيم منطقي، يعني غاردي ان اوردر كرونولوجيكي عنده علاقه بالزمان، يعني ما تبقاش تمشي وتجي في ليستوار، يعني كتكون غادي وانت مرتب الافكار ديالك. ضروري خصكم ترتبوا الافكار، وممكن تزيد اون ديسكريبسيون، يعني واحد المقطع وصفي كتوصف فيه مثلا شخصيه، كتوصف فيه شي مكان، كتوصف فيه شي حاجه. ان ديالوج، زيد واحد الديالوج، واحد 2 ريبليك ولا 3 ريبليك، يعني 2 ولا 3 الجمل حواريه باش كتعطي واحد الحياه. vous pouvez terminer avec une pensée ou une morale. دونك هنايا لا كونكلوزيون هي الخاتمه، كتنهي لينا ليستوار، هي باش كتنهي الحكايه ديالك او القصه ديالك على حسب لو سوجي اللي عندك. كتقدر تكمل الحكايه والقصه ديالك مثلا بواحد الفكره، بواحد الدرس، يعني كتعطي درس مثلا، كتعطي فكره، يعني فكره شي حاجه نتايا كتعتقد بها. ليكسبريسيون دو فو سونتيمون، ممكن تنهي القصه او لا برودكسيون للانشاء ديالك بواحد التعبير ديال الاحاسيس، يعني شي احساس نتايا مثلا غتهضر على الطفوله ديالك، مثلا راه كتهضر على الاحاسيس ديالك. ou avec une ouverture sur l'avenir.
افونيغ، ولا مثلا اشنو كتمنى في المستقبل، شي حاجه كتمناها في المستقبل، كيفاش شي هدف بغيتي تحققه في المستقبل. دونك لا كونكلوزيون عندها علاقه بك نتايا، اشنو بغيتي توصل للقارئ. سانكيام ايتاب، هذه هي اخر ايتاب ولا المرحله الاخيره في الكتابه الانشائيه. ريديجي او بروبر، يعني كتكتب هنا ريديجي او بروبر، يعني هنا غادي تكتب في ورقه التحرير، ورقه ديال الامتحان. Prenez le temps de recopier lentement et lisiblement tout en corrigeant les phrases mal formulées et les répétitions. هنا مهم هاد المرحله، ضروري غادي تعطي الوقت للكتابه، غتكتب مزيان وبشويه عليك، وتحاول تصحح لي فراز اللي تيبانوا ليك ما مقادينش مال فورمولي، يعني تعاود الصياغه ديالها. الى ريبيتيسيون، الى عندك ردوا البال لا ريبيتيسيون سي فو بلي، هاد لي ريبيتيسيون مثلا تكرار، مثلا ما تبقاش تكرر مثلا مثلا ان نون، مثلا بغيتي تهضر مثلا على احمد ان بيرسوناج احمد، تبقاش تقول احمد خصك دير بلاصتها il، ولا مثلا ce dernier celui-ci celui-là. دونك تحاول تستعمل دوطخ مو باش تديرها بلاصه احمد، باش ما تبقاش تعاود احمد ولا مثلا هذا غير اكزومبل. لي ريبيتيسيون التكرار حاول تفاداو. soignez la présentation en utilisant des espaces et en formant bien vos lettres. utilisez le moins possible de correcteurs. ردوا البال لا بريزونطاسيون، يعني التنظيم ديال الورقه. حاولوا تخليو الفراغ اون يوتيليزون دي اسباس، يعني فراغ بين باراغراف وباراغراف، يعني بين فقره وفقره، بحال هكا بالعربيه كنقول ما تدكسوش ليكريتور، ما تدكسوش الفقرات. وبينوا مزيان لي لاتر هما الحروف يكونوا باينين وواضحين، وما تستعملوش بزاف لو كوريكتور اللي هو البلونكو. انا من الاحسن تفادى كاع داك البلونكو، ما تستعملوش. réserver des dernières minutes à une relecture attentive afin de corriger les erreurs d'inattention. حاول تشيط واحد 10 دقائق في الاخر باش تعاود تقرا بتأني وتصحح الاخطاء اللي كنتي مثلا دايرها وانت ما رادش البال. لي زيرور ديناتونسيون، الاخطاء اللي درتي وانت ما رادش البال حاول تصححهم، وهذيك 10 دقائق الاخيره حاول تقرا فيها الورقه. يعني ملي تكتب الموضوع ديالك خلي واحد دقيقه ولا جوج ورجع الورقه ديالك قراها، يعني ارتاح مثلا دقيقه ولا جوج ارتاح فيها، من بعد رجع الورقه ديالك وقراها بتأني وصحح الاخطاء، واستعمل لا بونكتوياسيون بيان سور. هنا غادي نشوفوه من بعد. دابا غنتحولوا لي كونساي، يعني النصائح. كيل كونساي بور ميو ريديجي ان تكست، هادو بعض النصائح اللي غنعطيكم باش تكتبوا مزيان النص ديالكم او النص الانشائي. si vous ne savez pas quoi écrire، الا ما كنتيش عارف اشنو خصك تكتب. بالنسبه للناس اللي كيقولوا استاذه انا عندي مشكل في الانشاء، ما كنعرفش كيفاش نكتب واشنو خصني نكتب، واصلا كتلقى اكثريه هاد الكلام تيكون الباجاج ما كاينش عندهم حيت ما كيقراوش. يعني اشنو غادي دير؟ كاين 4 ديال الحلول. كونت روندو دو فيلم كو فوز افي فيو، يعني غتحاول غتكون على الاقل تفرجتي في الافلام، غتحاول تفكر شي فيلم تفرجتي فيه عنده علاقه بهذا الموضوع، غتحاول داك الفيلم هو اللي غتهز منه تستوحي منه الافكار باش كتكتب. سانتيز دو ليفر كو فوز افي لو، هذه هي صراحه اللي خصها تكون اصلا، يعني واحد الكتوبه قريتيهم غتحاول الافكار اللي قريتي في هذوك الكتوبه، يعني الاستنتاجات اللي استنتجتي من ديك الكتوبه غتستعملهم في الكتابه ديالك. histoire sortie de votre imagination، ولا كان عندك خيال واسع غادي تخيل، يعني تحاول تخيل الموضوع. moment vécu dans votre quotidien، اللي ممكن هذا الموضوع تكون عنده علاقه بواحد اللحظات عشتيها في الحياه اليوميه ديالك، يعني غادي تستلهم من هذه اللحظات وتكتب الموضوع. جو فو كونساي دو فير سامبل، كنصحكم باش تكون بسيط في الكتابه، كون بسيط. كومون ne faites pas de phrases trop longues، حاول ما ديرش دي فراز يعني جمل طويله اللي هي كومبليكي معقده. une phrase sur 2 lignes si compliquée à lire، يعني الا درتي واحد الجمله فيها 2 ديال السطور هذيك راه صعيبه في القراءه وغادي تطيح بزاف د الاخطاء. حاول دير دي فراز اللي هما سامبل يكون فيها سوجي فير كومبليمون، حتى الا كان كاع 2 كومبليمون 3 كومبليمون ما كاين باس، ولكن ما تكونش واحد الفراز طويله اللي كديرونجي في لا ليكتور. دونك سوي سامبل، حاول تكتب دي فراز اللي هما قصار. نو بلا بلاتي با، اشنا هي بلا بلاتي؟ يعني ما تهدرش، ما تبقاش غير تتهدر في الفراغ. مثلا ne faites pas du remplissage si vous n'avez rien, si vous n'avez plus rien à dire، ما تحاولش غير تعمر
تعمر. غومبليسير يعني كتبغي غير تعمر وانت ما عندك ما تقول، يعني كتبقى غير تهضر في فراغ، يعني كتكثر الكلام والفكره ما واضحاش. Choisissez un style simple et un vocabulaire précis. N'employez pas des mots dont vous ne connaissez pas le sens juste pour faire joli. يعني حاول تستعمل واحد الاسلوب اللي هو بسيط، واحد المعجم اللي هو محدد. مثلا عندك معجم عنده علاقه بلي سوفونير دونفونس، الذكريات ديال الطفوله، غتبقى في هذاك المعجم ديال الذكريات الطفوله. عندك معجم عنده علاقه بالقصه البوليسيه، بقى في المعجم القصه البوليسيه. البيئه غتبقى في البيئه، يعني ما غاديش تمشي تدخل شي معجم اخر ما عندوش علاقه بالموضوع. يعني خصك تحاول تدخل المعجم او الكلمات اللي عندها علاقه فقط بالموضوع. ما تستعملش كلمات انت ما كتعرفهاش. n'employez pas des mots dont vous ne connaissez pas le sens juste pour faire joli. يعني شي كلمات انت يجاوك على بالك وانت ما عارفش المعنى ديالها ما تدخلهاش، دير كلمات اللي عندها علاقه بالموضوع اللي انت فاهمها اصلا. évitez les répétitions au maximum. كيف ما قلت لكم في الاول، حاولوا تجنبوا التكرار، ما تكرروش بزاف الكلمات. Faites attention à la ponctuation. ردوا البال علامة الترقيم، هذه مهمة وكنت قلتها في واحد لا فيديو. Il est nécessaire d'utiliser le point, la virgule, le point هي النقطة، la virgule اللي هي الفاصلة، le point d'interrogation اللي هي علامة الاستفهام، le point d'exclamation علامة التعجب، les tirés اللي هما العوارض أو عارضة. العوارض كنستعملوهم إلا عندنا ديالوج، حوار، عندك حوار دير عارضة، وكتكتب الجملة الحوارية أو لا ريبليك، ومن بعد كدير لا فيرغول وكتكتب الشخصيه اللي قالت هاد لا ريبليك. باغ اكزومبل نعطيكم واحد اكزومبل، مثلا تيري fais-tu tes devoirs point d'interrogation. دي مامون قالت امي هل قمت بواجباتك؟ قالت امي، يعني شكون اللي قال هاد لا ريبليك؟ امي. دونك مامون دي مامون، هذا اكزومبل. Donc هادو ce sont des formules orales et remplacées par formules écrites. انا عطيتكم غير واحد بعض الامثله، كاينه في الكولون الاولى ولا السطر الاول كاينين بعض الجمل، بعض ماشي ce sont pas des phrases، les formules يعني بعض الكلمات اللي كنستعملوهم شفويا، اللي هي باغ اكزومبل au niveau de. نقدروا نديروهم الا كنتي عارفه غير au niveau de، تقدر دير بلاصتها اللي تبغي تكتب sur le plan de، يعني راه ce sont des synonymes. avoir مثلا نبقى ديما نقولوا غير avoir. par exemple j'ai ou bien j'avais plusieurs livres، j'avais ou bien j'ai plusieurs livres. نقدر نقول je possède، je révèle، je possède plusieurs livres، يعني ce sont des synonymes. car نديرو بلاصتها en effet. dire نقدر نديرو بلاصتها écrire، affirmer، ajouter et ainsi de suite. donc نقدر نديرو بلاصتها par conséquent. être، paraître ou bien rester ou bien demeurer ou bien sembler. mais نقدر نديرو بلاصتها pourtant، cependant، d'un autre côté. malgré que نقدر نديرو بلاصتها bien que plus subjonctif، plus زائد subjonctif، bien que معاه le verbe au subjonctif. par contre نقدر نديرو بلاصتها en revanche ou bien néanmoins. دابا غادي ندوزو لو sujet exemple. Voici le sujet exemple. À cause de la pandémie, tout le monde s'est renfermé à la maison. Raconte en quelques lignes comment tu as appris que tu devais faire l'école à la maison. Est-ce que tu as ressenti à cette annonce, puis comment tu as organisé tes journées. دونك هذا سوجي درتو من عندي، فكرت انني نديرو من عندي كما قلت لكم في الاول، قلت ربما يتحط لكم في الامتحان ولا تحط في الامتحان تكونوا على الاقل خديتوا فكره. دونك اكوز لا بانديمي يعني بسبب الجائحه، تو الموند سي رونفيرمي لا ميزون، الجميع تم الاغلاق، يعني الجميع تم ملازمه البيت، يعني كل شيء بقى في الدار، يعني كل الجميع بقى في الدار. raconte en quelques lignes يعني هنا raconte، هنا ان ريسي، غادي تكتب ان تكست ناراتيف. raconte en quelques lignes يعني غادي تعاود في بعض الاسطر، هنا ما حددتش لكم 12 سطر، قلت لك غير في بعض الاسطر. comment tu as appris que tu devais faire l'école à la maison، كيفاش استقبلتي وكيفاش عرفتي بان غادي خصك تقرا في الدار، كيفاش استقبلتي هذا الخبر انك خصك تقرا في الدار. est-ce que tu as ressenti à cette annonce، باش حسيتي بهذا الاعلان، باش حسيتي ملي استقبلتي هذا الاعلان. puis comment tu as organisé tes journées، كيفاش نظمتي الايام ديالك.
دونك هنا باين يعني غادي اول حاجه غتسطر عليها هي لا بانديمي يعني الجائحه. غونفيرمي تو الموند سي غونفيرمي على ميزون يعني كلشي لازم المنزل. راكونت غتسطر على راكونت يعني باينه واش ان ريسي. لا كيسيون حتى هي كومون tu as appris que tu devais faire l'école à la maison يعني خصك تجاوب على هذا السؤال. يعني هاد الاسئله خصك تجاوب عليهم في الانشاء ديالك. est-ce que tu as ressenti à cette annonce puis comment tu as organisé tes journées يعني هاد الاسئله كلهم خصك تجاوب عليهم. maintenant on passe à l'introduction في المقدمه à l'annonce de la nouvelle يعني بعد إعلان الخبر. Je ressentais de la tristesse et de la peur car j'aime aller tous les jours à l'école pour faire classe avec mes professeurs et jouer avec mes copains. أحسست أنا درت لكم l'imparfait exprès درت لكم l'imparfait. C'est un temps du récit. أحسست بالحزن والخوف لأنني j'aime aller tous les jours. أحب أن أذهب دائما إلى المدرسة pour faire classe avec mes professeurs من أجل حضور الدروس مع أساتذتي jouer avec mes copains واللعب مع أصدقائي. j'avais aussi peur de ce virus يعني كنت أخاف كذلك من هذا الفيروس pour les autres et pour moi car il est très dangereux. أخاف على نفسي وعلى الآخرين لأنه خطير. il s'attrape facilement et fait beaucoup de morts يعني il s'attrape facilement يعني مثلا يعادي يعني كنتعادوا منه بالزربه وكيقتل الاكثريه. il fait beaucoup de morts. ça c'est pour l'introduction. on passe au développement اللي هو العرض. chaque matin des jours du confinement في كل صباح ايام الحجر الصحي je me levais vers 8h استيقظ في 8 صباحا. je prenais mon petit déjeuner et me préparais أتناول وجبة الإفطار أو الفطور وأستعد je me préparais وأستعد. je regardais mon emploi du temps et commençais à travailler les cours à distance يعني أنظر لاستعمال الزمان وأبدأ الدروس عن بعد. travailler les cours à distance هي الدراسة عن بعد. au bout d'une heure et demie من بعد ساعة ونصف je fais une petite pause. normalement je faisais à l'imparfait je faisais une petite pause en jouant au ballon dans la cour de la maison يعني كنت أستريح قليلا وألعب الكرة في ساحة يعني في بهو مثلا في بهو المنزل. vers midi عند الزوال ولا vers midi يعني عند الزوال je m'arrêtais pour manger et je reprenais vers 14h30 jusqu'à 17h يعني أتوقف من أجل الأكل يعني أكل الغداء و je reprenais يعني أرجع إلى الدراسة. reprenais يعني الرجوع إلى الدراسة vers 14h30 jusqu'à 17h يعني من حوالي 2:30 بعد الزوال من 2:30 بعد الزوال إلى 5 يعني 17h. ensuite je surfais sur internet بعدها يعني مثلا نقدر نقول أخذ هاتفي وأبحث في الانترنت surfer sur internet. le soir je faisais mes devoirs. في الليل أقوم بواجباتي. ma maman était là pour m'aider si j'avais besoin. أمي دائما مثلا هنا لمساعدتي عندما أكون في الحاجة. je commençais à travailler seul et après on vérifie ensemble. أبدأ العمل لوحدي يعني عمل الواجبات لوحدي بعدها on vérifie ensemble يعني أنا وأمي نقوم بمراجعة هذه الواجبات إن كانت صحيحة أو لا vérifier. donc je passe à la conclusion. certes, pendant les mois de confinement, je m'approchais beaucoup à ma petite famille, surtout à mes parents. بالتأكيد خلال أشهر الحجر الصحي اقتربت كثيرا من عائلتي الصغيرة وبالأخص من والدي. cependant, vivre en liberté, aller à l'école et rencontrer des amis demeure une chose inestimable. ولكن أنا استعملت l'opposition كاينة l'opposition la concession
Donc استعملت la concession. Certes, cependant vivre en liberté ولكن العيش في حرية. الذهاب إلى المدرسة aller à l'école et rencontrer des amis يعني الالتقاء بالأصدقاء يبقى شيئا لا يقدر بثمن. Des amis demeurent une chose inestimable يعني كيبقى شيء لا يقدر بثمن. et voilà donc كنتمنى تكونوا فهمتوا نكون وصلت لكم وقربت لكم الفكره كيفاش خصكم تخدموا برودكسيون اكريت. ردوا البال مزيان هاد ليكزومبل، حاولوا تخدموا بحال هاد النماذج. ربما انا كنقول ربما اللهم نعطيكم فكره تقريبيه. ان شاء الله غنخدم معكم دوطخ فيديو على لا برودكسيون اكريت، على دوطخ سوجي بيان سور دو برودكسيون اكريت اللي يكون مختلف على هذا، اللي يكون فيه مواضيع مختلفين. On se verra dans une nouvelle vidéo, Inch'Allah. Au revoir.